الممثلة المغربية فرح الفازي فاجئوها الاصدقاء ديالها في عيد ميلادها وكل شيء على ردة الفعل ديالها. نخليكم على الفيديو وشاركونا رايكم في شي تعليق. ثلاثة جوج واحد. Joyeux anniversaire, ma copine. Ma copine d'amour. الله يحفظك ليا، merci beaucoup على هاد ال surprise زوينة. تستاهلي كل خير. هاد انا ليا الشرف دوزت اليوم انا وياك العيد ميلاد ديالك. واخا من قبيلة وانت كتجاوبي riposte riposte ولكن شي باس ما كاين. مساكن الناس كيجاوبوا. ايوا نتمنى لك سنة مليئة بالنجاح والافراح يا ربي، كاع داكشي اللي كتمناه عطاك ربي على قد قلبك.